عيد يبقى لينسز جديدة، زي ما جبنا كل حاجة جديدة نجيب اللينسز جديدة. انا احب كده، قررت ان انا اجيب اكتر لون بيليق عليا واكتر لون انا بعشقه، لينسز من نانا. شايفين اللي انا شايفاه؟ على فكرة بعشق اللون ده قوي. نلبس التانية لحسن هيقولوا علينا اتجننا. مش اللون اللي انا بحبه بس، ده كمان موسع لي العين لان انا عيوني صغيرة جدا. انا بعشق اللون ده قوي.